error. Evolution. This is the future. السلام عليكم خواتي خواتاتي، مرحبا بكم بقناه ديالكم رائد فلوغ سيزون 2. الموضوع تاع اليوم يخص الناس المقبلين رايحين يحطوا الملفات تاع التاشيره تاعهم 2020، والناس اللي كانوا حطوا ديجا من قبل والدوسي تاعهم دار رفض بوغيان. يقول لك علاش، ما على باليش علاش داو الرفض. الموضوع تاع اليوم راح يهمكم في زوج، باسكو راح يكون الملف المنطقي، يعني هو لا باز تاع الفيزا. من الاخر الملف المنطقي هو لا باز تاع الفيزا. ندخلوا ديريكتومون في الموضوع بدون نطولوش خوتي. كنت شحال من خطره نهضر معكم، ويعني كي ندير لي فيديو ننطق الكلمه تاع ملف منطقي. لازم يكون عندكم ملف منطقي. كاين ناس بزاف يبعثوا لي يقول لي شنو هو الملف المنطقي، حنا ما راناش فاهمينه يا رائد. سمحوا لي، وانتيا راك ملف منطقي ملف منطقي، ما لقيت بلي عندهم الحق. اليوم راح نهضروا عليه ديريكتومون، موضوع خاص بالملف المنطقي. وشنو هو ان دوسي لوجيك. ديروا في بالكم بلي هذاك راح يحكم الملفات، يعني اللي يخدم في السفاره وراح يحكم الملفات تاعكم، هذاك ما راهوش روبو، هذاك راهو انسان، يعني انسان كيما انت كيما هو. وشنو الانسان هذاك خدمته هو يحكم الملفات ويدرسهم مليح. كيقولوا مليح صافي با دير 20 مينوت مع الدوسي باش تكونوا على بالكم، صافي با دير 20 دقيقه مع كل دوسي. سي سا بخو يعني يا ربي دقائق معدوده. فهذوك الدقائق المعدوده راح يشوف الملف تاعك إذا راهو صحيح ولا لا، إذا راح الإنسان هذا هو صح رايح سياحة ولا لا، إذا الإنسان هذا صاحب الملف إذا صح راهو رايح لأوروبا باش يداوي ولا لا، أو رايح زيارة عائلية. سمحوا لي، زيارة عائلية ولا لا، أو رايح يخدم. هادو هما الأسئلة اللي يطرحهم، وتانيت باش يعرف الأجوبة تاعو سابخون فراكسيون سيكوند. يعني ما راحش، علاش قلت لكم ما راحش يريح سوايع ولا 20 دقيقة، ماهوش وليد عمك ولا خالك ولا فاميتك يحكم الدوسي تاعك يبدا يقراه ويعاود. ما كاش من عنده بزاف خدمة، عنده شغالات، عنده لي ويتر تاعو يخدمهم ويروح، عنده مشاكل في الدار، عنده بزاف أمور. هنا لازم يكون الملف تاعك كلارينات. الحاجة الأولى أي ورقة ما داوالكش ما تحطهاش. هضرت عليها شحال من خطره هذه، والناس يغلطوا ويقول لي انا حطيت هذيك وزدت الورقه فلانيه وزدت الورقه فلانيه. ما تزيدش خويا، ما قالكش ما تزيد لي، ما تعطينيش ما تعطيش، على راك تزيد عليها. الحاجه الاولى ورقه ما داوالكش ما تحطهاش. الحاجه الثانيه اللي نبازيو عليها هي لاتيستاسيون دو طرافاي، ولا للعمال، ولا لاتيستاسيون طرافاي، ولا ريجيس كوميرس. اللي كيقولوا لاتيستاسيون طرافاي يقولوا لاكناس، يعني لاسيورونس. علاش شاك فوا نقول لكم خوتي اخطيكم من الملفات المدرحه. كاين اللي قال لك بلي عندهم هما ابليكاسيون جوجو باش يشوفوا الكود بار. لا نصح لك المعلومه، ما يخدموش هما بالكود بار، ودا يخدموا ديريكتومون مع لاكناس ومع لاكازنوس. يعني كاين الناس يقول لك هاو الكود بار عندهم ابار يجوزوا الكود بار يلقاوك ماسوري ماشي ماسوري. بالكم ما تخرطوا على الناس. المعلومه المؤكده انهم يتعاملوا مباشره مع الضمان الاجتماعي، ويتعاملوا مباشره مع الضمان الاجتماعي للغير اجار اللي هو لاكازنوس، يعني تاع التجار والحرفيين اكسيتيرا المفيد. ومن بعد نهضروا على الكمون، الدراهم، لاباس تاني تاع كل الدنيا دي كاع بنيه على الدراهم. يشوفوا دراهمك هنايا يبدا اللعب. هنا يشوفوا الكونت، مثلا كونت اورو تاعك ولا كونت دينار تاعك. نبدا نهضروا على الكونت لصحاب اللي في الملفات تاعهم يحطوا الكونت اورو. يشوف الصالير تاعك، الصالير المدخول تاعك شحال وشحال عندك في الكونت اورو. تخلص نتايا 10 ملايين وتحط 300 اورو راك تمسخر بهم، وتخلص نتايا 2 ملايين وتحط 4000 اورو راك تمسخر بهم. هنا غير يشوف زعما تخلص انت 2 ملايين ونص وحط له 4500 اورو، هو ما يهموش فيك انت لاباس بيك ومبابك عاونك، الاخ تاعك عاونك، الزوجه ما بالوش بيك. هو يقول لك هذا يخلص 2 ملايين ونص حط لي 4500 اورو، تسمى يتمسخر بينا، تسمى يقفلي في الكونت ديجاج باجاج ديريكت. ما يكسرش، ما يقعدش يثريتي معاك ولا راح يكسر راسو معاك، ولا باسكو عنده خدمه بزاف وعنده البطاطا لازم يشريها وعنده لازم يروح يتعشى وعنده بزاف امور في راسو. فهمتوا بالك عنده مدامتو يستناها، عنده رونديفو، بزاف امور. يعني ما راحش يريح نتاع 20 دقيقه وهذاك 20 دقيقه يدير الكيمو تاع الخدمه. راكم فاهمين؟ يشوف بلي انت تخلص ماشي مليح ومعمر الكونت بزاف،
الرفض ديالك. حاجه واحده اخرى يشوف تاني، لازم هنا يكون ليكيليبر بين شحال تخلص. هادو ما خوتي، هادو شاني نهضر معكم حق الله العلي العظيم، شاني نهضر معكم ديروهم مليح في راسكم خوتي، باسكو هاد لي بتيت تروك هادو نتوما ما تردوش بالكم ليهم وهما يبازيو عليهم. انت ما تردش بالك هو يبازي عليها. الفرق كيبان، لازم يكون ايكيليبر بين شحال تخلص وشحال تخبي وشحال حطيت في الكونت اورو. نفس الشيء بالنسبه للتجار. انت التاجر عندك 4 سنين ولا 5 سنين خدمه وتحط له انت بلي عندك مليار، انت واش راك تبيع البيضه نتايا؟ واش راك تبيع ما تمسخاش بينا. 4 سنين خدمه حط له انت مليار. الا كنت انت غروسيست ولا تخدم ومدير في الصفه تاعك الشيفر الضافر تاعك 120 مليون ولا 130 مليون، شغل مرنكه ما كاش منها، باين باللي رولفي هذاك مخدوم ولا مطرافيكي ولا مسكاني ولا فاهم. لازم الشيفر ضافر، نبداو بالشيفر ضافر ما يكونش تحت 95 مليون. ما ديش انت شيفر ضافر 40 مليون، ما شغلك لاك تبيع في الكابريس ولا. الشيفر ضافر يكون فوق 95 مليون. على بالي التجار يعرفوا الخدمات هذوما كيفاه يديروا، باسكو ما ياثرلكش بعدا على لي زامبو، ما عندوش تاثير كبير. على كل حال يكون 95 وطلع. وثاني يكون الموفمون كونت. انت تاجر، انت يا سي محمد تاجر كوميرسون، يعني الدراهم يدخلوا يخرجوا. السمانه هذه حقيت 6 ملايين، السمانه الجايه دخلوا لي 7 ملايين، السمانه اللي 12 مليون دخلوا، السمانه هذه عندي فاتوره لازم نخلصها 30 مليون. هذا هو الموفمون كونت. عاودوا راجعوا الفيديو تاع التجار باش تفهموا بالديتاي كيف يكون الموفمون كونت. المهم احنا ما راحش نحكيو عليه اليوم. واما بالنسبه للناس اللي يخدموا، انت خدام شهريه، يعني كل شهر تدخل لك الصالير تاعك. نهار تخرج الرولفي تاع الكونت تاعك سوا سي سي بي ولا بنك. الا تخلص سي سي بي اللهم بارك، ولا تخلص البنك اللهم بارك. ودوك نزيد نهضر على الناس اللي يخلصوا اسباس. راني جاي لكم نعطيكم الحل. قلت لكم انت تخلص تخدم شهر في كشركه يا اخي، باينه بلي كل شهر زعما من لو برومي ولا لو دو تدخل لك شهريه. لازم هما يشوفوها هذيك الشهريه. علاش يدوموندي لك هو الرولفي؟ يشوف الشهريه هذيك باللي دخلت، ويشوف باللي انت جبت، يعني اونتري سورتي. انت خدام تخلص ترفد دراهمك، هذه هي. اون ميم طون رفدت الدراهم وخبيت شويه باش حطيت في شريت الاورو، شريت 20 اورو تخطرها المره الجايه 50 اورو، المره اللي منها يمدوا لي من الناس 100 اورو ويا رايح نسيدو شويت. يكون ان ايكيليبر. الناس اللي تخلص اسباس، كاين ناس بزاف خدام يقول لي انا خدام ماسوري عندي لاسيورونس عندي كلش، ولكن نخلص اسباس ما عنديش كونت. يا خويا ما تكومبليكيش لي شوز على روحك، ساهله ماهله. روح انت برجليك افتح كونت. انت روح قبل ما تخمم في الفيزا ولا فيس، روح افتح كونت بونكار ولا كونت سي سي بي. يا خويا يعطي السيد مول اللي انا نخدم عنده يخلصني اليوم 3 ملايين، هذيك 3 ملايين نروح ديريكتومون فيرسيها انا في الكونت تاعي، غدوه من داك نروح نجبدها. كلي السيد هو اللي حط لي 3 ملايين في الكونت تاعي وانا جبدتها. سهله ماهله، ما تكسر راسك. ما ولو خليها تدور 3 شهور 4 شهور 6 شهور يولي عندك الرولفي بونكار عادي، باسكو انت عندك لاسيورونس. الناس اللي ما عندهمش لاسيورونس كا واحد اخر، نهضر على الناس اللي يخدموا ويخلصوا اسباس ولكن ما عندهمش كونت بونكار. ها هو الحل تاعك. روح افتح انت كونت سي سي بي ولا افتح كونت بونكار وتشوفي لا ميم شوز. كوما تخلص حط هذوك الدراهم، كوما تخلص حط هذوك الدراهم. السلام عليكم. لي فيش دو باي مول اللي تخدم عنده يخدمهم لك عادي، واللاسيورونس تروح تخرجها الواقع هذيك تاع لاسيورونس تاع من عند لاكلاس عادي. والسلام عليكم. نزيدو نروحوا لحاجه واحده اخرى اللي هي الناس بزاف تعطيها، اللي هي عدد الايام. يا خويا عدد الايام. انت خدام في شركه هذه شحال تمد لك كونجي؟ تمد لك 30 يوم. راني جاي خدامين تجار لي زيتوديون. انت خدام عندك في العام عندك 30 يوم. انت 30 يوم راح دوموندي تروح كامل بها لاوروبا وانت تخلص 3 ملايين ونص. ما تدخلش في الراس. دوموندي دائما مام كيستيون 6 ايام 7 8 9 حتى ل 10 ايام كاكثر حد، يعني 10 ايام اقصى حد للفيزا السياحيه. بالنسبه للطلاب يعني نروح لكم رابيد شويه خوتي باش ما نطولش الفيديو. بالنسبه للطلاب انت ما دومونديش فيزا يا اخي الطالب ولا الطالبه، ما دومونديش فيزا انت في ايام اللي تقرا فيهم. دوموندي الفيزا في الايام اللي تكون انت فيهم كونجي عطله، يعني راك عندكم عطله تاع الصيف دوموندي الفيزا في العطله تاع الصيف. حكم رونديفو ما قبل ولا ربي يسهل عليك، ولكن لا بيريود اللي تروح فيها وتجي تكون داخل الصيف. نفس الشيء بالنسبه للطلاب، سمانه دومونديو سمانه بزاف. العطله تاع الخريف والعطله تاع الربيع يعني ايام العطله هادو هما. ما دومونديش نتايا جونفي الناس تقرا وداك رايح لوروب، راك رايح حواس. شغل هما ما يخممش كيما انت تخمم تقول انا ما عنديش قرايه ولا ندخل لي تيدي ولا فاهم.
هو ما على بالوش بك، تقرا تخدم. بالنسبه للتجار، التجار ما عندهمش وقت محدد، ولكن عندهم عندهم واحد لي زافونتاج، انه تاجر باش يروح يحوس يعني عنده العام كامل. نفس الشيء ما دومونديش بزاف، دوموندي 7 ايام. والناس حاب لي زافير، هذاك فيزا افير وين يروح لافوار ولا هادو ثاني قابر لي بيريود تاع لافوار، ماشي لافوار راهي في جونفي وانت دوموندي فيزا في ديسمبر، سي با لوجيك. ثالث نزيدو نهضروا على حاجه اللي يكون فيها الملف تاعك منطقي، اللي هي كاين الناس يقول لي ندير ريزيرفاسيون دوتيل وندير ليبرجمون، راك تمسخر بينا. ريزيرفاسيون دوتيل وليبرجمون ديرهم كيف يا ليبرجمون يا ريزيرفاسيون. وكنت هضرت في الفيديو السابق، نحط لكم الرابط تاعو هنايا، شكون خير ريزيرفاسيون دوتيل ولا ليبرجمون، وفهمتكم شكون هو اللي يقدر من الاحسن، شكون هو. ما كاع تقدروا ديروا ليبرجمون، كاع تقدروا ديروا ريزيرفاسيون دوتيل، ولكن شكون هي اللي تساعدك ليك، شكون هي اللي تساعدك مليحه، ريزيرفاسيون ولا ليبرجمون. انا قلت لكم على حساب اللاج، على حساب لا ديستيناسيون، لا دوري، هضرت بزاف. الفيديو قلت لكم خليته لكم الفوق، ادخلوا شوفوه. الو خير يا ريزيرفاسيون دوتيل يا ليبرجمون. ونتايا زيد حاجه واحده اخرى ثالث، نتايا ولا انتيا دوموندي نتايا يرحم باباك فيزا لفرنسا. ما انا نعطي امثله بفرنسا والله ما نحبها، ولكن نعطي امثله بها. دوموندي انت فيزا لفرنسا. حاجه واحده اخرى ثاني، الناس لي بير دو فامي ولا لي مير دو فامي اللي حاب يدوموندي فيزا اول خطره يدير لا فامي كامل معاه. لا ماشي داخله في الملف منطقي خويا العزيز. نتايا كاول طالب، نتايا راك بير دو فامي، ما ديرش لي كل مره تقول ولادك لا الا انت نوفو ماري تقدر ديرها تاع شهر العسل، ولا ماشي شهر العسل بزاف، شهر العسل سمانه برك، سمانه تاع العسل ومن بعد دور عليك معليش. الا كنتو نوفو ماري راح تجواني اوتوماتيكمون عقد الزواج تاعكم، يلقاوه باللي لاضات جديده وباللي نوفو ماري، تما باينه باللي راكو رايحين ديروا تما سمانه تاع العسل هذيك ولا ما بايش فواياج دو نوس. فوالا بصح الا كنت انت قديم زواج عندك 10 سنين ولا 5 سنين ولا وراك رايح انت والمراه والدراري، كيف حكايه هذه؟ راكو حابين تعطوها كاع لا فامي كاع. الوغ لا ادي انت وحدك، دير طلب فيزا وحدك يمدوا لك الاولى، الثانيه مثلا دوموندي انت وليدك ولا انت والطفله تاعك مليحه، الثالثه مثلا يقول لك الاولى وراحوا ولا انا دوزيام هو وليدو ما راحش يخلي مرته ما كاش منها، ولا انت والزوجه تاعك ما كاش من راح تخلوا الدراري، يعني دير دوزيام مثلا انت وليدك ولا انت وبنتك ولا انت والزوجه الكريمه، ومن بعد الثالثه باش ديروها نتوما اون فامي. يضمنوا يقول لك هادو راحوا ولا راحوا ومرتو ولا تسمى عنده بون سيتوياسيون ما راحش يحرق الفيزا. ولكن الخطره الاولى جملت لا فامي كامل، يقول لك غير ما قلت لناش راك باين رايحه بدون رجعه كاع. الوغ ردوا بالكم، هادو هما خوتي واحد العفايس اللي نتوما ما تردوش ليكم فيهم بالكم. وزيدوا نزيدكم حاجه واحده اخرى، صحاب لي بيرجمون هضرنا، ولكن صحاب لي بيرجمون كي دير طالب تاع يعني بلي بيرجمون ما دومونديش شهر خويا، نحيو من راسكم هذه الشهر نحيوها، دوموندي شهر. ماك رايح عند بنتك، انسان كبير رايح عند بنته ولا مراه كبيره رايح عند بنتها ولا وليدها، الحاجه ولا الحاج ما دومونديش شهر، دوموندي انت غير 10 ايام، هما اوتوماتيكمون يمدولك شهر اوتوماتيكمون. ابار طاليان اللي تمد يعني الخطره الاولى اللي تمد بال10 ايام وشويه اسبانيا من داك، ولكن اون جينيرال فرنسا يمدوا، فرنسا ولا بلدان اخرى اون جينيرال يمدوا شهر. الوغ ردوا بالكم خاوتي، هذا هو الملف المنطقي. الملف كما فهمتكم هادو لي زيغور اللي خاوتنا بزاف يديروهم، ولكن نتوما ستفوا الملف تاعكم يكون مليح، وستفوا ورقه بورقه، تصويره شابه، كتيباتكم بروبر، ستيلو نوار، هذيك العفايس يعني تكون كل حاجه في بلاصتها، باش غير الانسان هذاك يشوف الدوسي الورقه فلانيه عنده، الورقه فلانيه عنده، الصالير تاعو مليح، وانا رايح للوطال، هذيك يبان له كل حاجه ريقلو، ما راحش يعني يكون عندك حدود صغيره تاع الرفض، ماشي حدود يعني نسبه صغيره تاع الرفض، يكون عندك حدود كبيره انك تاخذ التاشيره. ان شاء الله ربي يوفقكم خوتي، وان شاء الله تستفادوا من الموضوع تاع اليوم. نقول لكم اللي اول خطره يشوف لاشين تاعي دير ابوني جيم وكومونتير، لا فامي رائد فلوق هذوك والله ما نوصيهم باسكو هذوك غير نحط فيديو يديروهم كامل. نحبكم كامل وراكم كامل في القلب خوتي، ديديكاس ليكم كاع وكلش. نموت عليكم، رائد سفيركم في المهجر. تشاو راغاتسي. Human error. Evolution. This is the future.